السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين الخوت؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. هاد الفيديو الخوت كنطلبكم كما غيطلبكم هاد الاخ اللي غنوريكم دابا انكم تبارطاجيوه ما امكن. علاش؟ لان هاد النصابه هادو كيستهدفوا الناس اللي كبار، الناس المتقاعدين. يقدر يكون باك، ويقدر تكون الام ديالك، يقدر يكون جدك، تقدر تكون جداتك. اي واحد عنده تليفون فهو يعني معرض انه يتنصب عليه، حيت هاد النصابه هادو كثروا ولاو كيستغلوا الاوقات بحال عيد الاضحى. كل عام كيخرجوا لينا بشي طريقه جديدة، ملي ما كتبقاش خدامه معاهم شي طريقه كيخرجوا بشي طريقه اخرى. donc راه le rôle ديالنا الخوت هو اننا نبارطاجيو بحال هادشي باش يوصل لهادوك الناس اللي هما متقاعدين، الناس كبار اللي يقدر كما قلت لكم يكون منهم الاب ديالك، الام ديالك، جداك، جداتك، ويقدر يكون حتى الاخ ديالك. يعني بزاف ديال الناس معرضين انه يتنصب عليهم. donc الخوت ما نكثرش عليكم، ندوزو نتصنتوا لهاد السيد هذا اللي كان غيتنصب عليه في 5000 درهم. حضيو راسكم بزاف من الخطر اللي طحت فيه اليوم وكان غيتنصب عليا. بغيت كل شيء يبارطاجي هذا الفيديو لانه كاين واحد الموجه كبيرة ديال النصب والاحتيال، وخصوصا مع اقتراب عيد الاضحى. واحد النمرة اتصلت على مالين الدار وجاوبوها. انا دابا غنخلي لكم التسجيل كامل باش هكا تردوا البال. طلبوا منهم بعض المعلومات البنكية، فمالين الدار عاقوا، خلاوني احتاجيت انا وهضرت معاهم. الله يجازيكم بخير. قبل ما نبارطاجي معكم هذا التسجيل حاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو شحال ما قدرتوا، حيت اي واحد فينا يقدر يطيح في الفخ ديال هاد النصابه، وما بغيناش مسكين شي واحد يتاذى، خصوصا في هاد العواشر وكاين بزاف ديال الناس دراوش مشاكل غيتنصب عليهم. سمعوا. السلام عليكم ورحمة الله. الله يطول في عمرك سيدي، مرحبا بكم. الله يكرمك. واخا سيدي، شنو هو السؤال ديالك؟ اخويا قلتي لهم باللي ربحتوا معنا واحد قسيمه شراء ديال 5000 درهم. نعم سيدي، معك سعيد البلالي، موظف ومسؤول داخل قسم مختص بتوزيع الهدايا Clip Orange. اييه. والسيدة ديالكم كانت فائزه معنا بقسيمه شراء نتاع 5000 درهم مستفيدة في اليوم الجمعة المختص بتوزيع الهدايا عند Clip Orange. اييه. قرعه الطنبوله اللي كتنظم كل سنة. مرحبا سيدي. شنو نطلب منا دابا؟ هي استاذ راه شرحنا لها كل شيء ان شاء الله، وقلنا لهم يعني انتم اش من مدينة فكروني؟ يعني هي اشكال اللي كان عندكم، ما عندكمش حساب بنكي فين تحولوها ياك؟ لا كاين. تعمل ديالي. ديالك انت شخصيا مع من فاتحو؟ فاتحو مع يعني فوقاش مده وانت فاتح معاهم؟ قديم شوية. ما عندكش معاهم شي كريدي ولا؟ لا والو. واخا سيدي مرحبا. الاسم الشخصي والعائلي؟ اسم الشخصي محمد المكي. J'accepte l'inscription plus. واخا استاذ، غادي تتواصل معكم الاستاذة سناء عبر واتساب ياك؟ اييه. وغادي تشرح لكم كل شيء ان شاء الله، ما كاينش اشكال. ان شاء الله خويا، شكرا. مرحبا سيدي. يعني بالنسبة لكم استاذ، مع المراكز التجارية اللي كتعاملوا معاهم، مرجان، اتقدم، كارفور، اسيما؟ كل مرة وفين. هذه كل مرة وفين. واخا المواقع الالكترونية؟ المواقع الالكترونية لا. oui سيدي، تقدر تعطيني ال RIB ديالك؟ اييه قيد. واخا. بالنسبة لكم استاذ موالف، كتخلص بال carte guichet ديالك في المراكز التجارية؟ اييه. بال TPE؟ اييه. واخا، غادي تعطيني 16 رقم اللي عندك في ال carte guichet ديالك. 16 رقم اللي كاين في ال carte guichet. يكونوا في ال carte guichet ديالك وما غادي تشرو بها، اللي تخلصوا الا بها. كنتو اخويا غترسلوا لنا هاد 5000 درهم، فراه هاد ال RIB هذا كافي باش انكم ترسلوها لينا. شتي ها مقطع. الله يجازيكم بخير، كنقولها ونعاودها، بارطاجيو الفيديو على شحال ما قدرتوا ولكم الاجر. تهلاو راسكم بزاف. سمعتوا الخوت؟ يعني الاخ طلع ناضي، يعني بدا كيتجاوب معاهم، ما سبهم ما حتى حاجة، يعني دار بحال ما فاهمش، ولكن هو راه الداخل ديالو عايق بهم. فهمتوا الخوت؟ يعني المسالة مسالة وعي. دابا انت وانت اللي كتفرج في هذا الفيديو ما تخليهش عندك، بارطاجي le maximum. علاش وريتكم هذا الشيء الخوت؟ لان نتوما عندكم بطائق الكترونية، يعني عندكم بطاقات بنكيه كتشريو من تيمو، من شيان، من علي اكسبريس، من مرجان، من بيم، من les supermarchés en général. يعني مادام عندكم بطاقة بنكيه فانتوما معرضين انكم يتنصب عليكم، يعني تجيكم واحد l'appel، يعني غيقدر يخدمك بواحد الطريقة كما سمعتوه الخوت في الفيديو. يعني كيهضروا بواحد le script، يعني عندهم واحد السكريبت كيهضر معاك، ماشي كيدخل ويخرج في الهضرة، هضره مقاده. السلام عليكم سيدي، كي داير؟ لاباس عليك؟ معكم شركة كذا وكذا، راك فزتي معنا بواحد المسابقة، بواحد القسيمه شراء ديال 5000 درهم، لانك انت من الناس اللي مثلا عندك بطاقة بنكيه قديمه، فكناخذوا دوك الناس وكنديروا لهم واحد الطنبوله، وانت جات فيك واحد الطنبوله، يعني ديك الهضرة كاتبها هو حافظها، فهمتي؟ تيتبتك كتقول هذا راه مادام ما كيدخلش ويخرج في الهضرة وكيهضر بهذه الطريقه، ومادام هي دريه كتهضر بهذه الطريقة هذه وكتبقى تخدم لك بعض الكلمات بالفرنسيه، يعني الانسان لما كانش قاري وما واعيش وما عارفش وما تيشوفش بحال هاد الفيديوهات هذه، راه ممكن يتنصب عليه بواحد النسبة كبيرة. يعني دابا هاد الاخ هذا كون عطاهم الرقم، يعني 16 رقم اللي كاينين في البطاقة البنكية، وعطاهم ال CVV، صافي مشاو ليه الفلوس اللي عنده في ال compte. OK الخوت، donc كنشكركم الخوت جزيل الشكر انكم وصلتوا حتى للدرجة من الفيديو وخديتوا الافاده. ولكن الا كنتي عارف هذا الشيء او لا ما عارفوش، ما تخليش عندك، دير partage، دير like، دير commentaire باش اليوتيوب يطلع هذا الفيديو ويبان للناس، لان راه بزاف كيتنصب عليهم الخوت. هذا الشيء غير الحوايج اللي عرفنا، اما اللي ما عرفناش راه حديت ولا حرج. donc الخوت هذا ما كان بالنسبة اليوم، تهلاو في راسكم.